التحفظ على السائق المتسبب في وفاة الفنان أشرف عبد الغفور وإصابة زوجته. لو عايز تعرف الحكاية تابع معايا. خلال الساعات اللي فاتت قدرت الأجهزة الأمنية إن هي تتحفظ على السائق المتسبب في وفاة الفنان أشرف عبد الغفور وإصابة زوجته على طريق الشيخ زايد. النيابة العامة بدأت التحقيقات في الواقعة وطلبت التحريات وصرحت بدفن جثة الفنان أشرف عبد الغفور، واستعلمت عن الحالة الصحية لزوجته اللي كانت معاه في السيارة. الفنان أشرف عبد الغفور كان موجود في السيارة بتاعته هو وزوجته على طريق الشيخ زايد، وسيارة صدمتهم من الخلف ليتوفى الفنان على الفور، وزوجته أصيبت بإصابات متفرقة وعديدة. الفنانة ريهام عبد الغفور ابنة الفنان أشرف عبد الغفور انهارت بعد سماع خبر وفاة والدها وراحت المستشفى عشان خاطر تستلم جثة والدها. خلال الأيام اللي جاية هتحصل تفاصيل أكتر في الواقعة، تابعونا هنا علشان نقول لكم كل جديد.